هسه انا شسوي؟ ما عندي اكل وهذا جاري ما يعطيني. والله خلينا نشوف الصندوق بيه اكل لو لا. والله خلينا نفتح الصندوق، لا ما بيه اكل، شلون هسه؟ والله خلينا نروح هذا جاري. راح هسه يلا خلينا ندق تك تك توك تك تك توك جاري. جاري تدري. اريد اكل. ليش تضربي ليش؟ هو اكل، ايش بيك؟ تعطيني اياه. امشي ولا امشي بعد لا تجيني. ايش بيه هذا جاري؟ على الاكل هيك ضرب بيه. ايش بيه هذا؟ ايش طالب منه؟ ذهب؟ هسه شو اسوي؟ نوبة ما عندي اكل وجاري هذا ما يقبل يعطيني. صار قاعد لو ما عندي ولا اكل ولا ماي ولا اي شي عندي. جد جاري. خل نشوف هذا يدق بالباب، شو تريد؟ نظف لي البيت وطق دايموت. هي عادة انظفه، يلا امشي خلينا نظفلك اياه. انا شو قاعد تضحك علي ايش؟ بس شو اسوي؟ انا ما عندي ولا فلوس ولا هاي، على الاقل اروح وياه نظف البيت ويعطيني فلوس واشتري بهن اكل. هات هاي ونظف بيها. يا هسه خلينا نسد الباب ونظف البيت. وبعد جراثيم البيت، شنو هاي الجراثيم؟ خلينا نكتبها ليه. يلا خلينا ننظف البيت. يلا راح اكمل الطابق الاول نصعد للطابق الثاني. انا صعدت الطابق الثاني، خلينا نشوف بعد الطابق الثاني وبعد التلفزيون ما ادري كبره. يلا خلينا نطفي على مود اخذ الفلوس واروح اشتري بيهن اكل. خلينا نطفي الكرسي والقاعية. يلا اعطيني فلوس، نظفت البيت. يلا والله يلا. ليش تضرب؟ عليك. يلا يلا روح يلا. ترى نظفتك البيت. يلا روح. ليش ما تعطيني؟ روح يلا. ترى نظفتك اياه. يلا شباب، اذا حبيتوا هيك محتوى خلونا لايك واشتراك. التقيكم في فيديو جديد، مع السلامة.